السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحية مقدسية وين ما كنت إلى ما كنت من القدس. طبعا هذا الغزال ما بعرفش ايش بالضبط ايش بيحكوا له، بس حبيته، انا حبيت اطلع فيه فيديو. طلعوا كيف. طبعا بحب يتقرب من الناس. شوفوا كيف. تعال تخافش تخافش، تعال شوف شاطر والله انك مرتب هيك، بتحسوا انه صاحب. طبعا هذا ممنوع ترباته الا لناس مرخصة، وهذا اللي احنا عنده مرخص للترباي، يعني عنده حيوانات كثير غريبة. تمام. فشوفوا كمان في شغله، تيس غريب. تعرف شو يعني تيس؟ تيس يا تيس، لا تخاف لا تخاف، فيديو لا تخاف. طبعا هو غريب جدا. تعال افرجيك. غريب غريب هون. خلص خليه خليه براحته هيك من عند الحمار. هاي شوفوا كيف.